السلام عليكم. الصدقة تطفئ غضب الرب. ماشي كامل اللي حب يتبرع يتبرع غير بالمال وفقط. كاين شاب عنده محل عطور تواصل معايا في الخاص، قال لي حبيت نتبرع بعطور خاصة بالمساجد سعتها 5 لتر وكل مساجد ولاية شلف، وأتبرع كذلك لكل مساجد ولاية غليزان. للاستفسار نترك لكم رقم هاتفه وتواصلوا معه، أو اتركوا لنا تعليقات وهو يرى تعليقاتكم وأرقام هاتفكم. نخليكم تشوفوا هذا الفيديو الذي أرسله لي. دعواتكم له بالخير، وشكرا لكم ورمضان كريم. سلام. خاوتنا السلام عليكم وصحة فطوركم ان شاء الله بربي. من غير العادة راح يكون معنا فرد جديد في المحلات الهاشمي اللي هو معطر المساجد، وراح يكون معنا بمختلف الأذواق، ذوق الخزامة وذوق الورد والكراميل والليمون والفراز والكيوي. والحاجة المليحة في هذا المعطرات كامل راح يكونوا المساجد مجانا خاوتي، نعم كما سمعتوا مجانا خاوتي. راح يكونوا في ولاية شلف وولاية غليزان والمناطق المجاورة إن شاء الله. خاوتي اللي يقدر يتواصل معنا يتواصل معنا في محلات الهاشمي اللي راه في la cité لويس ولاية شلف، وبلدية عين مان ولاية شلف، وبلدية مازونة ولاية غليزان. اللي يقدر يجي يدي خاوتي لأي مسجد يكون قريب ليه مرحبا به خاوتي، والسلام عليكم.